Vraiment, j'avais des larmes dans les yeux. بكيت بكيت من قلبي، قلت شو كبير ويحب الفرقه، وهذا كان رايس الفرقة وقت القوار وكاع، سموه زدمي قويدر، حنا الغولة ديال زقماري، وكان باشا حسين وكان حماني وكان بن عيده محمد، هادو كبار في السن، جاو عندي يسلموا عليا، والله ما عرفتش عند الاسف كيف نواجههم وكيف انا نقول لهم واه ولا لا. قلت لهم يمكن. رحت للدار قعدت نخمم مع راسي وكذا وهذا، وانا مخاطين الكره وهما صح. الغدوه عاودوا جاو عندي، هودت لل terrain football، لقيت ملاعبيه كاع تما les joueurs، لقيت un président d'honneur avec des comités، قال لها ولا الشيخ جا، حنا راه عندنا مدرب. قلت لها انا المدرب خلوه يخدم وحنا نعاونوه. قال لك اودي احنا المدرب ما بغيناش طردوه، المدرب كان c'est-à-dire c'était un joueur avant، راه داير entraîneur joueur. قال لك تنجم زعما ديرة joueur وتخليه مساعد معاك. وقلت له انا واش الدور تاعي؟ قال لك دير لنا مدرب تاعك منا نجي لهنا. المهم قال لك الشيخ الفرقة راهي تاعك، هاي لا ودبر راسك. وضعوا فيك الثقة. وداروا فيا الثقة. انا واش درت؟ انا شورت للدار، قعدت نخمم مليح مع راسي، قلت الناس داروا فيا ثقة وطاوني امانه، وهذه الامانة انا خاطيني بصح comme je suis un homme capable et intelligent quand même, on n'est pas bête pour parce que ماهيش la NASA هذه. قعدت نخمم، عيطت له واحد صديقي هنا من وهران من l'RCGO، سمو عيسى كينان، مدرب تاع فرقه. قلت له ودي عيسى انا عطاوني الفرقة وما نعرفش. قال لي سهل الحال. قلت له نجم نجي عندك تقريني وتوريني شوية comment؟ قال لي voilà avec plaisir. عاودت عيطت لواحد اخر ثاني صديقي من السينيا منا، سمو هو بالخطوات، كان لاعب دولي في l'équipe nationale ولعب بزاف في المولوديه في l'ASM ولعب ثاني، لعب كثيرا ثاني. حكيت له قال لي ما كان حتى مشكل الشيخ، ماهيش حاجة ضرورية. قال لي ديري une fois ولا deux fois par semaine، ارواح عندي ونوريك comment ça se passe. انا قعدت ندرب جواره sur le plan physique uniquement، parce que انايا un préparateur physique، c'est-à-dire technique تقني خاطيني. قعدت ال physique نتريني فيهم bien. عاود تفكرت انايا في 91 كان يتريني عندي هذا جمال بن شادلي اللي راه مشهور دروك، اللي راه مشهور وكان في المولوديه وكان في l'ASM وطلع عيطا les équipes مستغانم مغنيه et tout. رحت عندها قلت له جمال اخويا انايا راني dans un bateau que je sais pas le conduire، هذا البخيره هذه اللي فيها. قال لي هو سهلة ما كان حتى مشكل. قعدت ثاني هو تينا يقريني، نقرا عند هذا وعند هذا وعند هذا، ونجي le pratique نجي عندهم للسطاد. هذا عيسى نجي عندها للسطاد تاع شوبو ونقعد نتفرج comment il fait la tactique de jeu وكذا وهذه وكاع. وقعدت نبعث لحبابي في فرنسا يصيفطوا لي des cassettes و des livres، قعدت نقرا نقرا وقعدت الامور تمشي. انا من جيت للفرقة لقيتهم لاعبين 5 ولا 6 ماتش، عندهم 5 points au lieu d'avoir 18 ولا 19 points، ils avaient que 5 points. كانوا متاخرين. واه كانوا متاخرين. جيت انايا قعدت نحكي مع الجواره منا، لعبت le premier match، c'était difficile mais quand même on a gagné le match، ربحناه. في الحق رجعنا لل village، tout le monde était content. كان الفريق المنافس؟ المنافس كانت بن داود، ذاك العام كانت بن داود. لعبنا حنا ذاك الماتش، الناس فرحت وكاع ولينا منا. Après انا شفت واحد شي جوارات اللي حبوا وما حبوش. انا qu'est-ce que j'ai pensé؟ قلت انا نغدر لهم شوية ال social تاعهم، كان عندي ذكاء. قعدت نسقسي ال joueur، قلت له مالك راك تشوفك؟ قال لي يا ودي انا ما عنديش خدمة وراني ça va pas ومنا، وهي ما كاش امكانيات، ما كانوا يعطوهم لا prime لا والو. جيت الظروف المادية تاعهم كانت صعبة. كانت صعبة جدا. دبرت له خدمه، هذاك قاعد يخدم. زدت اخر قلت له منا وهذيك، قال لي انا ما عنديش passeport باغي نروح فرنسا من. قلت له passeport سهل، انا نعاونك، تخرج وقتك جيبهم لي وانا نروح للدائره ندفعهم لك ونروح معاك، ما كان حتى مشكل، وانا ندير لك l'enquête عند la police وكذا. نزيد واحد اخر ثاني كينا، قال لي يا شيخ انا باغي نفوت permis. قلت له ما كاش مشكل، عندنا اصدقاء اللي عندهم auto-école، تروح تقرا ونعاونوك مبلغ مال اللي كاين وتجيب ال permis تاعك ان شاء الله. رحت لهم لل social تاعهم، حكمت الفرقة هنا ولاو يحبوني دروك كي توشيت لهم le social تاعهم، عاونت هذا في هذا في هذا في هذا. المهم عاود لعبنا ماتش مع CCO في العنصر، هذيك CCO ثاني تلعب على l'accession هي وبن داود، عاود ربحناها. الحالة قاعد تمشي، l'avant-centre il joue bien، l'attaque، la défense، كذا. وبقيت انا من التليفون نعيط للهواري هذا بالخطر، نقول لها الشيخ، يقول لي continue كيما هاك و toujours l'équipe qui gagne، il faut jamais la faire changer. من بعد وخلقت واحد شوية امور وكذا وهذا، سقمناها، جربناها كي ولا سقمناها وقاعدة تمشي. من بعد ولاو الناس راك تعرف هذا وهذا الهضرة وكاع، انا je n'entends rien du tout، moi j'entends que راسي اللي يقول. حكمت الفرقه، ولا ال président ما يبغي يجي يخدم، ولا ال comité ما يبغوا يجوا، معليش. المهم هكا، ونشكر كاتلين هذا حاج صحراوي عالي ومصطفى بالعون بن عبد القادر محدين وكذلك اصدقاء اللي عاونوني ووقفوا معايا، هادو c'est des anciens joueurs، وقفوا معايا في الفرقة وعاونوني. وهكا كملنا l'accession avec un point على بن داود، من 5 points تولينا 32 points ولا 34 points، moins 5 وندير l'accession. لماذا؟ كان خاصني شوية علم vis-à-vis de la ligue. la ligue ما كناش نروحوا بزاف، ما نسمعوش شكون l'arbitre اللي يجيبوه لنا. كنا نجمو نفرضوا ونكتبوا رسالة ويبدلوا لنا l'arbitre وكذا وهذه وكاع. المهم كلاسينا deuxième en 98، ها كلاسينا la deuxième place. قال لك la ligue غادي يطلعوا زوج، غادي يطلعوا زوج، غادي يطلعوا زوج، premier deuxième، premier deuxième. قعدنا ننافسوا ننافسوا ننافسوا، المهم خرجنا deuxième place. كي كملت l'année قعدنا نقارعوا pour l'accession. جات la ligue زيفت لنا، قالت لنا لا، غادي تطلع غير وحده، ما تطلعش الزوجه. المهم الامور تبدلت وكاع، الناس راحت عطله vacances، انا مشيت لصوالحي باش نعاودو نبديو de 98 et 99. جاو ناس واحد اخرين كي شافوا الفرقة تمشي و les joueurs تلايمو وجاو كاع، جاو ناس واحد اخرين، comité، président، جابوا entraîneur. هادو راهم يخدموا في الصيف، حنا رانا في البحر، رانا vacances. mais جات تبدا la saison، قال لك ça y est، ils ont affilié l'équipe وغادي يبداو فلان وفلان. قلت لهم الحمد لله اللي ما خلاوهاش تسقط وغادي يبداو هاد الناس، ما نحرموهمش، خلوهم يخدموا، ما عليناش. انا رجعت للقاعه تاعي، قعدت ننشط في القاعة تاعي وسمحت في ال football. ماشي سمحت، هما ما عيطوليش، ما عيطولي، ما سقسوا عليا، ما والو. هما بغاو يديروا un groupe de famille وحبابهم، الله يسهل عليهم، حنا دعينا لهم الخير، قلنا الله يوفقهم. ما مشاتش الفرقه، قعدت الخسارة داخل برا الداخل. جاو عاودوا شافوني، قلت لهم انا je peux pas. لكن كيفاش كانت ردة الفعل تاع السكان؟ ما طلبوش باش تبقى في الفريق؟ si، ils ont révolté وجاو عندي. قلت لهم انا ما نجمش نخدم مع ناس qui tapent sur le dos، ما نجمش نخدم مع ناس les comment dirais-je des égoïstes كيخمموا في نفسهم. احنا خممنا في كاع ال village، خممنا في ولادنا صغار نلعبوهم. قلت لها انا ما نخدمش معاهم. والمهم انا سمحت في قاعتي، في خبزة ولادي، سمحت في هذا عام، جمعه برا، خميس برا، كل يوم برا. انا مديت ال village تاعي لدوك الشوابين اللي جاو عندي، مديت لهم الخدمة تاعي، وراهي الخدمة تاعي راهي بانت، ومشي انا نشهد عليها، يشهدوا عليها كل الناس اللي في ال village، même la ligue تشهد عليها. المهم قعدنا 98، 99، 2000، 2001، 2002، 2003، 2004، ça fait 6 ans والفرقة هكاك تخبط. هذه 6 سنين عياو كيما يديروا لي. قلت لهم انا البوله من بكري خاطيني وما نبغيش les problèmes تاعها. البوله سهله، تبغي رجال، تبغي ابطال، تبغي الناس فيهم ثقه، بصح من الناس هذا وهذا انا ما نخدمش. 6 ans انا من بعدهم، والفرقة كانوا يلعبوا في واحد un palier، même يخسروا ما يطيحوش parce que ما كتح والو، un palier district، تربح ولا تخسر كيف كيف. الناس مانيش عارف، انا ندعو الله تعالى يكون عندهم عقل، لا دا ولا ما داش عندنا فيهم. حنا ما نجمو نحكموا على تحت، حنا نهضروا الخير. même الناس اللي كانت فيها وسيبتها ندعو الله تعالى يرجعهم ويرد لهم، parce que هذه حنا كلنا مسؤولين، كلنا مسؤولين على هذه الفرقة وعلى هذا ال village. المهم après 84 جاوني خمسة تاع جواره، des anciens joueurs، قال لك الشيخ الرب نتاع عيسى المعروف الله يبارك وتخلي الفرقة تاعك تروح. قلت له انا مشيت تاعي تاعكم نتوما، انا ال domaine تاعي c'est ال kick-boxing musculation، انا الفرقة مشيت تاعي تاعك انت وانت وانت، نتوما خمسه، نتوما لعبتوا فيها من حيت كنتوا cadets، طلعتوا cadets، minime، cadets، juniors، ولعبتوا seniors. وانا نقول لكم بكل صراحه، il faut pas cacher ça، قولوا الله يخلف على الفرقة والعنصر اللي رديتكم الله يبارك ودبرت لكم خدمة وراكم تخدموا في ال complexe des Andalouses ودرتوا situation ودرتوا وليدات وتزوجتوا. الله يخلف على الفرقة. كون شي فرقه انتم ما تخدموش منا، فرقه عاونتكم لازم تمدوا لها خيرها. Il faut remettre à César ce qui lui appartient، لازم تردوا لها. قال لك الشيخ حنا بلا بيك ما نديروا والو، حنا عاطينك le monopole، انت بونا وانت خونا وانت كل شيء، تروح معنا حنا نساعدوك ونجيبوا لك les joueurs ونجيبوا هذه وهذه وانت عليك الخدمة. عاودوا راحوا لعند هذوك شوابين، كانوا باقي زوج حيين، جابوهم عندي. قال الشيخ ما بغاناش وراهي جاي. جاو هذوك شوابين مساكين عاودوا، الشيخ هاك تشوف البوله حشمتنا، الناس طلعت كاع اللي كانوا معانا الفواليش كما يقولوا هما الدواوير كاع طلعوا، بقاو حنا غير في village نا. وحنا on a un beau village qui est situé au bord de la mer plus au bord de la montagne، village touristique الله يبارك مشهور، وعندنا terrain الله يبارك. هذاك روكوف تاع l'équipe nationale a préparé l'équipe nationale 82 في السطاد عندنا تما، كانوا ساكنين في les Andalouses وجيو préparو في ال terrain تاعنا، كلشي عندنا مليح. بصح المسيرين c'est malheureux، c'est malheureux de voir ça. قعدوا دوك شوابين معايا، عاودت انايا عنقتهم، قعدت نبكي في الحق، نبكي من قلبي لي زعما كاع هادشي اللي عندنا les capacités tout، on peut pas faire marcher l'équipe تاعنا، c'est malheureux. جيت المهم جاو هذوك les cinq joueurs الله يبارك، les cinq anciens joueurs، كان بالعجين عمر، كان عبد اللي قدور، كان هذا صحراوي علي، كان تاني مصطفى بالعون هذا، le cinquième c'est qui؟ c'était un vieux aussi. OK، نشكركم بزاف كذلك على هذاك المجهود اللي درتوه والمجهود اللي جيتو عندي بالهذوك شوابين اللي داروها فيك. واه ورضيت وبقينا 84 au début du match، au début du championnat. دروك الحمد لله نشكر هادو المدربين اللي علموني وقراوني ووروني كرة القدم، نشكرهم بزاف اللي راكم تشوفوا فيا، نشكركم بزاف عيسى وجمال بشادلي وهو بالفضل، نشكركم كثيرا كثيرا كثيرا. ومن بعد j'ai pris l'équipe au début، صح on a bien entraîné، on a fait bonne préparation. في اي سنة العودة كانت؟ هذه 84، 2004. 2004 واه في 2004. donc قعدنا 6 ans بلا بولا، هما قاعدوا يلعبوا بصح انا كنت خاطي، انا عطاتني الخبرة تاع 98 هي اللي عطاتني الخبرة تاع 2004، التجربة الاولى. ايوا التجربة الاولى هي اللي عطاتني. جابوا لي des joueurs ملاح pour le moment، pour les entraînements كذا il est bon، mais dans les matchs انا ما شفتهمش. صح جينا في الكار، جينا لعبناه هنا في السينيا، نشكر الناس السينيا بزاف اللي رانا عندنا اليوم ضيوف. لعبنا مع السينيا، لعبنا ماشي مع السينيا، لعبنا في السينيا مع الكرمة. جابوا un président زعما باش يمولنا في الحق، وهذاك ال président كانوا دايرين به ناس واحد اخرين باغي يجيبوا un président، هذا c'est un président d'honneur، جايبين un président du club و un entraîneur. l'entraîneur جابوه قالوا له روح تفرج الحلقة. حنا ما بديناش ويجيني هذا le président d'honneur اللي جاي مول جايب بريما، قال لي الشيخ على بالك؟ قلت له شك كاين؟ قال لي حنا رانا عاطينك deux ولا trois matchs كون ما تربحهمش. قلت له من المفروض هذه ماشي هضره، هذه ماشي هضره، هذه كون هضرتها لي mais كنت ن préparer انايا هذه 2 mois في الصيف، انا الناس تبحر وانا في ال terrain وكاع، كنت ما واجهتني بهذا الكلام. قال لي اخويا انا الناس قالوا لي، قلت له انا هاد الناس اللي تحكي عليهم ما نسمعش بهم، ما نسمعش بهم انايا، وغادي نقول لك بلي انت انا ما نسمعش بك. قال لي انا جايب لكم بريما ومنا، قلت له تجيبها ولا ما تجيبهاش؟ اللي قال لك جيب بريما ديها له. قلت له هذا المفيد، حنا on est dans la préparation psychologique، ماناش في هذا دي ودي ودي، ما تهرسنيش ما تخسرنيش. mais قلت له انا j'ai un caractère، ما على باليش والله ما على بالي بيك تهضر ولا ما تهضرش. قال لي انا جبنا لك joueur وهذه وكذا. قلت له الشيخ تاش نديرو؟ روح تفرج من لهيه وخليني نخدم خدمتي. دخلت انا في ال vestiaire، joueur اللي جابه جابوا لي ثلاثة، قلت له هاك البس، هاك البس، هاك البس. انا عندي ثلاثة تاع joueur top، هذا حبيب شواط c'est un grand joueur، هذا مصطفى قناوي un grand joueur، هذا نور الدين هاشمي un grand joueur. هادو درتهم في البنك. قلت لهم العبوا انتوما اللي جبتوهم. دخلنا قعدنا في ال terrain نلعبوا طاف طاف، 20 minutes de jeu ماركاو لنا un but. قعدت نسقي انا على داك ال joueur اللي جابها لي. صح، المهم خرجنا في la mi-temps 1-0 خاسرين. الشوط الاول. الشوط الاول خرجنا، دخلنا ال vestiaire، انا قعدت نسقي على joueur هذاك ال joueur اللي جابها، قلت له قلع تريكو كاع مشي لعب، هو قاعد يقلع. انا جيت انا شوية تقلقت شويه، قلعت له تريكو هكا نطرته له، قلت له انت مشي لعب، البس قشك وحط ال tenue تاع الناس وروح تشور. دخل هذا le président d'honneur اللي راه جايب les primes، دخل في ال vestiaire، قلت له انا ما نحب حتى حد يدخل عندي ال vestiaire، قلت له انا نقبل انا مدرب وال soigneur طبيب اللي يدخل معايا، ما يدخل معايا حتى حد، وما عندك حتى حق ما تهضر معاهم دروك، روح مشي على روحك وما على باليش بيك. هكا قلتها لها avec un air violent، قلت لها امشي على روحك انا ما على بالي. قعدت نصق على ال joueur، قلت لها حبيب نوض حمي روحك وريهم شا تكون انت، وريهم بلي ابطال انت باطل. قالت dans le plan psychologique حكمت اخر ثاني كينا الهاشمي، قلت لها نور وريهم بلي انت ملاعب كبير كنت تلعب برا و tu es venu باش تلعب باطل في العنصر. هو يسكن في قنبيطه هذا، جيت نلعب باطل parce que نحب الشيخ وهبي ونحب العنصر، وهذا ولد العنصر، بوه ولد العنصر. قلت له بلي جيت تلعب باطل. في الحق je l'ai motivé. دخلنا الشوط الثاني، après un quart d'heure de jeu هذا حبيب يحطها لهاشمي، يحطها لقناوي، قناوي يرفدها طاك يدخلها نوردين. On a égalisé 1-1. انا بدون عقل دخلت في وسط ال terrain وقعدت نبكي، ماشي نبكي avec un malheur، نبكي avec une joie que سبحان الله ربي وفق اللي دعيته. égalisينا، قلت انا معليش ال nul وما نشورش خاسر. زدنا شوية طاف طاف طاف، نزيدو نمركو الجوز، يزيد قناوي وربي الله يعطيه الخير وربي يحفظه ويخلي له صحته. زادنا le deuxième but، on a gagné. انا بدون tactique بين ولا مع اللي قال لي le président هذيك بالاولى، دخلت شوية مخلوط. قعدت يجي هذا حبيب لز حدايا، هو يلعب في ال terrain لز حدايا، قال لي الشيخ بلع بلع بلع. انا قعدت نقول في راسي واش هذه بلع بلع، هي automatiquement y a une tactique de jeu كي نربحو نلعبوا le milieu défensif باش نبلعو. avec le temps j'ai appris tout ça. صح، دخلت un défenseur، لعبت avec deux demis défensifs وقلعت un attaquant. قعدنا حتى 90 دقيقة ربحنا. قعدوا الناس اللي معانا ذاك الجمهور اللي حبوا يجيبوا الترومبيطه ويجيبوا القلال وكاع، قلت لهم قلوا لي وخليني نرقص فاجي غمتي. وقعدت نشطح ويصفقوا لي ال joueur يقولوا في التريكويات. واش غادي نقول لك، واحد المبادرة اللي عند الاسف اللي ما ننساهاش. جينا خارجين ال vestiaire، يجي هذا المخلوق اللي ما نذكروش اسمه، ندعو الله تعالى يرتب عقله وكل شيء فايت، ها راه depuis من هذاك لدروك رانا في 10 ولا 15. جا قال لي الشيخ، قال لي شابو استعرب بك، توا راجل زعيم. قلت له انا ماشي زعيم، انا نهضر الحق، انا نهضر الحق، والحق انا نظن باللي ما يحبوهش الناس، اللي حبه يمشي معايا، اللي ما يحبش يمشي على روحه، والله ما على بالي. قال لي باش تشور معايا، هو il avait une belle voiture، c'est une BM كذا وهذه. قلت له ما نجمش نركب انا في l'auto كيما هكا كاع شابه، نبغي نشم la sueur تاع العرق تاع ال joueur، نبغي نركب حداهم ونسلم عليهم، وهذاك العرق تاعهم je le partage معايا. قلت له انا c'est-à-dire le plaisir تاعي من نروح معاهم بال car. قال لي لا جبت prime باش نعطيها لك، قال لي parce que انت بنادم فيك الثقة، هاي عندي هنا 7 مليون باش تعطيها لهم، parce que انت قلت لهم نعطيكم 300 mille. قلت له والله يا شيخ اسمح لي، اللي قال لك جيبها روح اعطيها لها، انا je peux pas toucher l'argent، je touche pas l'argent، لا ما نتلمس، اللي قال لك اعطيها لها. قال لي الشيخ على تزاف علينا ودينا حنا جيب. قلت له انا نخدم بدون مقابل، انا ما خصني والو، باغي تكرموا joueur اللي قال لك روح. انا pour voir شكون اللي قال له وشكون le président اللي راهم يديروا الخطة، المعرضين، c'est ça، المعرضين باش superviserهم. قلت له انا الدراهم خليهم، احنا غادي نروحوا للقهوة نتقهووا وندوشوا، وتما عطي الدراهم اللي قال لك، هيا وروحوا عطوهم لل joueur. حنا مشينا نغنوا لا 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 لا، on a oublié toutes les choses. هذاك ال joueur مسكين يسمح لي اللي طرته، والدنيا هذه فايته والله غالب، chacun il a sa chance. هيا مشينا تقهوينا، هيا جاب السيد اللي طاه دراهم. قلت له ما حد انت؟ قلت له الدراهم، قال لي واه. قلت له مليح، قلت له الدراهم طاهم له. قال لي باش نقسموهم عليه. قلت له c'est pas comme ça، لا. ماشي دروك كل واحد تعطيه. قلت له نروحوا لل cyber هذاك تاع الانترنت، on va marquer le nom et prénom et la date de naissance du joueur، وكل واحد يسني بالبسمه ويدي 300,000 300,000. روحنا خدمت لهم اوراق ومازالوا الان راهم عندي، كل واحد عطيناه دراهم. صح il m'a félicité هذاك la personne. زدنا الماتش زاوج كذلك، on a joué، on a gagné le match، زيد on خرجنا زدنا ربحنا، قعدنا غير في الربح والله العظيم، راهم tout le monde le sait. Match ما خسرتهاش في ديك la saison، درت deux matchs nuls، درت deux matchs nuls. من بعد باقينا 3 ولا 4 matchs l'accession، غادي نلعب مع بن داود، ماشي بن داود، comment s'appelle، عين البيضاء. نلعب مع عين البيضاء، عين البيضاء ils ont des bons joueurs aussi. Un match qui était décisif. ولعبناه في السينيا هذاك الماتش، لعبناه هنا في السينيا. حنا حضرنا رواحنا كما ينبغي، في الحق الناس وقفت عاونت، لا يخلف عليهم كثر خيرهم كاع الناس اللي عاونوا. لحقنا le prime de match à 7000 دينار لل joueur. في الحق كاع الناس عاونت، اللي جاب لنا les tenues جاب، اللي جاب les ballons جاب، اللي جاب لنا المبلغ من جاب. حنا c'est-à-dire on était préparé dans le plan tactique وكذا، mais on n'était pas préparé dans le plan psychologique. دخلنا terrain نلعبو، وهذه عين البيضاء تلعب على l'accession aussi. حنا ما حصيناش هي، ماناش نحكم على الغيبي. حنا لعبنا 10 minutes، نشوف انا l'arbitre يخرج لي le meilleur gardien تاعي بالحمراء. Désolé الشيخ، قال لي وكذا وهذه منه. قعد الحارس تاعي باغي يدابز مع l'arbitre، دخلت انا حكمته خرجته، قلت له بصح معليش بالخير ولدي روح ريح، وحنا رانا رابحين 1-0 بالخير. قلت له نربحوا اليوم بقدره ربي الماتش نربحوه اليوم. قال لي الشيخ راك مخدوع، قال لي الشيخ راك مخدوع الشيخ. قلت له كيف مخدوع؟ قال لي l'arbitre راه مشري وعندنا واحد في ال joueur مخدوع منه. قلت له ودي ما تهدرش هاد الهضرة الفارغة، روح لصوالحك. قعدنا encore 25 minutes، زيد يخرج لي un milieu terrain ملاعبي le meilleur بالحمراء. لا لا c'est pas bon ça. قلت له ودي الشيخ راك حاقد علينا حاقرنا، c'est pas possible ça. Dans l'intervalle de 30 minutes deux joueurs في الشوط واحد، في الشوط الاول هذه deux joueurs بغى يهرسنا، والناس الشيخ l'arbitre راه مبعيد. قلت لهم اصحابنا ما تحكموش على الغيبي، حنايا الا راه مشري ربي وكيله، ولا ما راشوش هاد الغلطات نخلصوها. نكملوا كيما هاك، خرجنا mi-temps 2-0، بقى واحد الشقاق في ال vestiaire، جوارات نارفو ولا زكا، même انا برديت شوية la boussole وليت منا. قلت لهم معليش اشرا، انا دروك غادي نخرج un attaquant وغادي نخرج وغادي ندخل واحد jeune صغير ونسلكوا هذه المبادرة باش ما كان 2-1 mieux que rien. نرجع avant le match، avant le match عندي واحد joueur ملاعبي معانا، حنا ذاك النهار عرضونا نفطروا dans un restaurant، حنا عمرنا ما فطرنا، هذاك النهار عرضونا نفطروا. جا le comité le président وكاع منا، قال لك الشيخ اليوم غادي نفطروهم راه كاين شوية. قلت له بصح حنا عمرنا ما فطرنا، faut pas changer la politique، حنا نضل نلعبوا جياع، وكي نلعبوا جياع نلعبوا غاية. هذا فطور هذا انايا ما راش راشقت لي عليه، نقولها قدامهم. قلت لها انا ماني باغي restaurant، ماني باغي joueur ياخذوا ال restaurant، انا قلت لها راني باغي نهار l'accession نديروا حفلة كبيرة ونعطوهم كاع مبلغ مال ونعطوهم de bons cadeaux، هادو الدراهم تاع الفطور ودسوهم بالك يمرض لنا واحد بالك يتبليصه. قالوا لك السيد اللي خلص علينا فطور قال لنا تفطروا. في يوم المباراة فطروا. واه مشينا هنا جينا العيون ترك بوزفيل، on rentrait dans un restaurant فطرنا. من كملنا فطور ال car كان تم، قعدت نركب في الجواره نشوف الجواره تاوعي، يجيني واحد ال joueur ما نذكرش اسمه، وندعي له الله تعالى الله يحفظه ويسترى والدنيا فايته وحنا دينا l'accession. قال لي الشيخ انا ما نروحش معاكم. قلت له لماذا ما تروحش؟ قلت له راك مقبله وانت غير في التليفون، ما تحبس التليفون تحترم. قال لي لا الشيخ ولدي راه غير غالي باش يجي يتفرج معايا ولازم نروح نجيبه. قلت له بصح ما يسلموا حال دروك حنا رانا un groupe، ها لازم ما يخرجش واحد ولا يجي واحد، نروحوا في رحبه ونتمشوا في رحبه. يجي لز عندي واحد قال لي الشيخ حرز روحك منه، دواء مخدوعه. قلت له هذه محال يخدعنا، احنا شادين في الله ولا خدع هو يخلص. راح جاب ولده، المهم خليته سرحته، ما بغيتش نخسر l'équipe. راح il avait un clandestin معاه، ما حصينا راح داير الدراهم على l'équipe اخرى. ما احنا ما نشدش في الغيبية انايا، ويتحمل المسؤولية وامام ربي غدوه. راح لحقنا لل stade، c'est vrai، جاب ولده صغير، جا قعدنا donc je reviens à la deuxième mi-temps du match. نرجع هذه باش نعطيكم الاولى تاعها والاخيرة تاعها. دروك انا l'arbitre خرج لي زوج بالحمراء. هاد ال joueur اللي الناس يقولوا خادع ال partie، انا مانيش نقول خادع ال partie، ما انا ديت l'accession وجي خرج، الحمد لله، وجي خرج احمر. نشوفه انايا يلعب يلعب يلعب، دا la carte jaune. قلت له احنا مهرسين، تزيد تهرسنا، تزيد تهرسنا. شي يدير دروك؟ y avait un dégagement anti-jeu، يبدا يطلب القرعة تاع الماء يشربها ويرقد على البارة، يجبد l'arbitre كارطه حمراء. قلت له على هرسنا، على هرسنا، على اللاعب الثالث على التوالي. وعلى هرسنا، احنا دروك خاسرين ونلعبوا l'accession وانتم خدامه prime تاع 7000 دينار وتهرسوا رواحكم. قلت لها تدوها 7000 دينار، انا ما نديرش دراهم، انتم تدوا تحتاجوا، انتم ناس فقراء، كلنا فقراء، بصح انت راك محتاج، ماكش خدام. trois cartes rouges، هذاك l'arbitre هرسنا. انا تقلقت شوية تما، دخلت لل terrain ضربته بصبعه بدون بلا عقل. شكون ضربت؟ ضربت joueur هذا اللي ضربته بصبعه هكا، قلت له علاه منه وزعفت، علاه غاضوني الانصار، انصار كانوا كثيرا، والانصار ما يبغوش عليا، ما يبغوش عليا انا، وانا لازم نتحكم في الاعصاب، ما لازم ندير والو بلا بيهم، parce que لو كان غير واحد يتلمسني هاك يحسبوا غادي يضربني يجوا. انا كي ضربته هو البط فيا ينقص كاع السطاد، وتصرى لي تصرى، كل الناس على بالهم بها. تخلطت حنا مع ديك البيضاء، الدبزه، الحبوبه، تا جابوا ال renfort، جابوا au moins بالك une centaine de gendarmes باش سلكوا القضيه. في هذيك القضية تاعنا الحب تاع الانصار، 24 واحد راحت للحبس على خاطر هذاك الماتش اللي l'arbitre دارنا هذاك الشيء، وال joueur اللي تاعنا اللي دار هذا الشيء كذلك. بصح انا نظن بالاسباب تاعي، parce que انا تقلقت، لو كان انا سكت وذاك ال joueur راح دوش، بالك الانصار كانوا ما يدخلوش للسطاد وما يديروش هذا الفوضى هذه. انا en tous les cas نطلب السماح منهم والكذلك. وش غادي نقول لكم، انتم كنتوا رجال وابطال وكنتوا تحبوا الفرقة تاعكم وتحبوا ال village تاعكم وتحبوا الشيخ. هذه ما نعتبروهاش دبزه ولا نعتبروها حب، وفي الحب ينجم الانسان يدير كل شيء. من يكون يحب حاجة ولا يحب امراة ولا يحب l'auto ينجم يدير n'importe quoi des fois. المهم كانت هذه اخر مباراه؟ لا، مازال باقي. حنا دروك on revenait، صح شورناه ذاك الماتش خسرينه، بكينا وزعفنا، دوك ولينا نجرو على الانصار اللي راهم في الحبس. في الحق الجوارات تاوعي خرجوا ابطال، قال لك الدراهم تاعنا كاع ملايمينهم، نديروا des avocats ونخرجوا الانصار من السجن. صح مشينا عند la police ومنا وهذه فوتوهم، جرينا عليهم وكذا وكاع، و c'était الحمد لله عاديه. حكموا سيمانه تاع سجن وخرجوا. وكي خرجوا قلت لهم انا ما نسيتش. دروك انا لا كان على خاطر البوله الناس ولات تدخل للحبس، الناس على خاطر البوله تقتل بعضها بعض، il faut pas. هذا الكره، هذا الرياضة تاع العنف انا ما نحبهاش. عاودوا عاود الشيخ رانا مليح، رانا مكلاسين الوالا، انا مكلاسين الوالا، معليش الشيخ. قلت لهم ماناش مكلاسين، كنا مكلاسين الوالا لو كان ربحنا الماتش نولوا ب 4 points، تسمى دروك بقينا ب 1 point. اش دير الرابطه؟ دارت لنا le match à jouer dans la semaine، parce que هذوك les trois joueurs درت لهم suspendus deux matchs، c'est-à-dire ما عندهمش قانون يلعبوا معايا في ذاك الماتش. وذاك الماتش نعاوده هنايا مع عين البيضاء في ستاد بوعقل. قال لك غادي تلعبوا ولا ربعه في ستاد بوعقل، le match sera rejoué وكذا. c'était un complot، والفاهم يفهم وما تفهم والو. لعبنا الاربعه، رحنا، انا ديت juniors، في الحق ديت juniors يلعبوا، هذوك الجواره مساكين معنا في الجبل، ودرنا le match huis clos، ما كانش يتفرج فينا غير حنا وعين البيضاء منا وحنا منا، huis clos، ما كان تحت. جواره كاع مساكين les suspendus في الجبل يتفرجوا في planteur تما، الانصار برا يقارعوا. نلعب هذيك المبادرة نخسر 4-0 مع هذه عين البيضاء. دوك اللي كنت هارب عليهم ب un point ولا هما هاربين عليا ب un point. انا في الحقيقة غضبت وغضبت واحد الغضب كبير، اللي الحمد لله اللي ما صرالي والو. j'ai pris une dépression، شورت نتمشى من سطاد بوعقل، نمشي حتى la pêcherie، هوت على سيد الهواري، نمشي هكا وحدي وعند الاسف، نقول شوف واش حبيت ندير، والناس تهرس فينا والناس دير هكا، وهذه الرياضة تاع العنف فيها les coulisses منا عليها حتى حاجة ما نجحت. نمشي من وصلت عند la pêcherie، لحقت عليا ال car، ال bus تاع الجواره تاوعي، نزلوا كاع الجواره: الشيخ ما تزعفش، الشيخ مازال رانا معاك ونعاودوا نلعبوا ونطلعوها. قلت لهم لا، غير روحوا شاوروا، وانا حبيت نمشي نفاجئ على غمتي مع البحر، مع الطريق تاع العصر. قالوا لك الله في الحق مساكين، زيروني، رفدوني، دخلوني في البيس، وراهم كاع شاهدين عليها. ونشكركم بزاف على هذيك العفسة اللي درتوها. ركبت في البيس، رحنا، ils ont motivé في الطريق منا، الشيخ ما عليناش وما راهش هارب علينا بزاف un point. عاود on a remonté le moral وقعدنا نلعبوا وربحنا وزدنا ربحنا وزدنا ربحنا. ونشكر كثيرا واحد الفرقة اللي عاونتني. هذاك الماتش تلعب معاه عين البيضاء، وانا روحت عندهم قلت لهم هادي، ورحنا مع الانصار، قلت لهم انا عين البيضاء ما حقرتنيش، عين ربحتني، مانيش حاسس الا ربحتني بولا ولا ربحتني coulisses، بصح انتم لو كنتوا ابطال راني باغيكم تربحوها، وكي تربحوها ال prime تاعكم عليا. قال لك احنا واجدين. سيد شحمي، انا نشكر كاع الناس، سيد شحمي اللي عاونوني في ذيك المباراة، على قدر هذاك الماتش هو اللي ديت به l'accession تاع سيد شحمي. حنا نلعبوا مع ولعب مع بين الجيل في العنصر، وعين البيضاء تلعب مع هذه في نفس الوقت، واه même الوقت. والتليفونات كي راكم دايرين نتوما، كي راكم دايرين نتوما، كي راكم دايرين نتوما، كي راكم دايرين. حنا هذاك الماتش لعبناه ثاني كينا بضغط، ب une pression، وكنت خاسر 1-0، ومن بعد égalisيت، parce que انا toujours نربح في la deuxième mi-temps. انا sur le plan physique toujours نربح في التالية، sur plan tactique، technique، sur le plan physique toujours في الدقائق التوالا l'équipe الاخرى طيح وانا نبقى نمركي. ربحناهم 3-1. من بعد جابوا لنا الخبر باللي سيد شحمي ربحت عين البيضاء. واش غادي نقول لك، واحد الحفلة الله يبارك، الجواره، الدنيا. نعاود انا ندخل لل terrain ونقول لهذوك صحاب الطبل خلوني ننسى همي، هم هذا البوله هذه اللي فيها الهموم. وقعدت نرقص وما يرقصوا معايا وكاع. Allez، le dernier match، دوك راني هارب انا un point. Le dernier match تجيني تاني كينا، يا الله، je sais pas quelle équipe لعبت معاها في عيون ترك، لعبونا في طارطا، تاني كينا ربحتها، تما دينا l'accession. في اي سنة كانت هذه؟ 2000، 2005، 2006، واه 2005 et 2006. 2006 ديت l'accession، classيت الباطل في وهران. تما من بعد زيفتونا، قالنا عندكم تلعبوا la coupe de wilaya d'Oran. La coupe de wilaya d'Oran، قالوا لنا فيها دراهم، عندكم دراهم تدوهم 30 مليون تقسموها وكاع. قلت لهم جماعه، انا الدراهم ما نسمعش بهم، راهم يقولوا كاين 30 مليون ولا لكم capable تلعبوها. حنا on était qualifiés la coupe d'Oran تدوها. قال لك واه شيخ، حنا نلعبوا منا. قعدنا نلعبوا في المنصفات تاع la coupe de wilaya d'Oran. ثاني كاين l'équipe اللي نحكموها سكروها، اللي نحكموها سكروها. لعبنا la finale. La finale قال لك وين انت غادي تلعبوها؟ قال لك غادي نلعبوها في شوبو. انا تلاقيت بناس من الرابطه، الله يخلف عليهم، كثر خيرهم، on a sympathisé، on est devenus des amis. قلت لها بصح غادي نلعبوا la finale في شوبو. قلت لها بصح علاه ما نلعبوهاش في 5 juillet، في 19 جوان؟ قال لي 19 جوان منا. قلت له غادي تلعب، لازم يتلعب coupe d'Algérie، حنا نلعبوا les fédérés de موراها والشعب يكون وكاع. وانا عندي شعب كبير، انا عندي شعب كبير، انا toujours عندي deux trois bus يجوا معايا، وما شحال من l'auto يجوا معانا، السيارات. علاه ما نلعبوهاش تما في 19 جوان؟ قال لي غادي نشوفوا. هيا راحوا ils ont programmé le calendrier تاعهم، طيحونا نلعبوا في 19 جوان. المبادرة كانت شابه، الله يبارك. هيا صح، ça s'est organisé. جينا لعبنا في 19 جوان، دخلنا في les vestiaires. كي دخلنا في les vestiaires كاع الجوار مجمعين، قلت لهم انا غادي نقول لكم واحد الكلمة يا جماعه، ما تخيبوهاش، هذه la coupe d'Algérie، هذا تاريخ وهذا يبقى لكم نتوما. ما انا الحمد لله عندي تاريخ في ال domaine تاعي. domaine تاعكم هذا لازم، هذا التاريخ ما تسمعوش فيه. la coupe des wilayas d'Oran plus l'accession حاجة عظيمة هذه. هذه c'est pas donné à tout le monde. كان اللي يلعب 30، كان اللي يلعب 60 عام وما داهاش. قال لك الشيخ رانا هنا، قلت لهم غادي نفكركم بحاجه، قلت لهم هذه ال vestiaire اللي راكم مجمعين فيها خرجوا ابطال كبار منها في هذا ال couloir وخرجوا في ال terrain. قلت لهم غادي نحكي لكم على brésilien، هذا بوسكاس خرج منا، بيلي خرج منا، جاو لعبوا هنايا، وقلت له خرجوا مع هذا ال couloir. وقلت له ثاني نذكر الجزائريين الزعماء ميلود هدفي، فريحه، خرجوا كاع من هذا ال couloir. لازمكم انتم ثاني تكونوا كيفهم ابطال وتخرجوا من هذا ال couloir وراكم في تلعبوا في الحشيش. قال لك واه شيخ منا. دخلنا قعدنا نلعبوا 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 نلعبوا، الشعب الشعب الشعب، الدنيا ودي واش. ماركينا première mi-temps 1-0، دخلنا لل vestiaire، شربنا الماء ونتحكينا sur le plan psychologique. قلت لها غير بلاتي، هذا الماتش كاع الناس راهي تتفرج فينا، كاين اللي عمره ما شافنا اليوم، ماذا بينا العنف نخطينا وهذا الزقا خاطينا اللي فات نطوه، رانا دينا l'accession راهي في الدار. ودروك قلت لهم باقي لنا هذه la coupe نجيبوها للدار ومن بعد ربي يجيب تاويل. deuxième mi-temps ثاني كينا بقينا، زدنا le deuxième but، زدنا le troisième but، ربحنا 3-0. شكون كان الفريق المنافس؟ الفريق المنافس عين البيه، وهذه عين البيه شكون المدرب تاعها؟ خويا ملهيه وانا من، parce que خويا يسكن في رزي وفي عين البيه وانا نسكن في العنصر. قلت له ولاد العنصر ما يطلقوكش اليوم، قلت له انا نخبرك انا ولاد العنصر اليوم ما يطلقوكش، نربحوك اليوم باش كيما بغيت نربحوك اليوم. هو ملهي وانا من طاغ، ربحنا l'accession. في الحق فرح بيا وسلم عليا، même joueurs اخرين كانوا في المستوى، عندهم واحد السلوك الله يبارك. هذه عين البيه عندهم واحد السلوك واحد التربيه، نشكرهم كثير ناس عين البيه، ناس طيبين في الحق. ومن هاك جبنا la coupe. انا حبيت نركب عياو فيا الناس اللي جابونا الدراهم، هذو ال président ما نذكرش سمواتهم باش ما نغير واحد على واحد، كاش عاونوا كاع وقفوا ها. mais الشيخ وهبي qu'est-ce qu'il a fait؟ il a tenu la situation، كانت صعيبة، ما بغيت نخبر حتى حد، toujours نبات نجري ونحوس ونسقسي على هذا joueur رقد joueur، وكاع الوالدين تاع الملاعبيه كاع يحبوني، parce que نجي des fois à 1 du matin 2 نطبطب ونسقسي عليه راه راقد، يقول لي راه راقد. في الحق نشكركم بزاف كثيرا. وفي الحق نشكر كذلك ثاني كينا راه مات هذا الله يرحمه ويوسع عليه، راه مات ومات معانا في الفرقة، هذا محمد هاشمي المرحوم ربي يرحمه ويوسع عليه، وندعو الله تعالى وجل يكون من أهل الخير، ويكون إن شاء الله يا رب العالمين في بلاصة طيبة ويكون في الجنة إن شاء الله. هذا معنا في الفرقة، هذا كان لاعب في الفريق، كان لاعب في الفريق ومات عندنا في البوله، مات في ال terrain. وندعو الله يتواجل، نقول لولاد العنصر ما تنسوش نتلايموا ونتساعدوا ونديروا مجلس الشورى ونديروا واحد المبادرة كبيرة sur la mémoire de هاشمي محمد ان شاء الله على ربي. ان شاء الله. كان هذا اخر مباراة لعبتها؟ هذه الاخيرة، ومن بعد عاودوا جاو عندي وانا ما حبيتش، parce que الناس بزاف يحبوا يجوا mais يدور فلوس، البوله تبغي الفلوس، joueur يبغي يخلص، joueur يبغي صباط، joueur ما تغسل قشه تبغي الاومو، تبغي هذه وكذلك، وما يدير البو شوية دراهم، يدير الموا شوية دراهم. وشت ناس نقولها بكل صراحة جاو للفرقة، البلدية عطاتهم des projets وكاع، mais انا ما بغيتش انا العيسان des projets يدي مليار ولا زوج وانا يعطيني un centime، وانا ما نمشيش مع هاد الصوالح. قلت لهم ها الفرقة وكاع، والان الفرقة ما راهيش كاع. والحاجة اللي تاني كاينه راهي غايضتني بزاف، وهذه ما ماشي ما نسمحش، انا مسامح، بصح هادو les trois coupes اللي جبتهم انايا كبار قد نهاك، les trois coupes راهم مقيوسين، معناتها راهم كاع مقيوسين في دار ولا باعوهم ولا sais pas ولا. نقول للسلطات المحلية تاع القرية العنصر والانصار تاع العنصر والمحبين تاع العنصر، هادو c'est l'héritage de nos enfants، l'héritage de nos arrière-enfants اللي راهم جايين من راول، هادو لازم يقعدوا في المقر البلدي باش ال maire اللي يجي يشوفهم يقول الله يبارك العنصر كان عندها تاريخ في الكره، باش ولادنا اللي جايين يشوفوهم يقولوا العنصر كان عندها تاريخ في البوله. مانيش نحوس على التاريخ تاعي، نحوس التاريخ تاعنا كاع. هذا لازم يرجعوا للمقل، ما يقعدوش في دار تاع واحد، دار تاع واحد يقعد ديبلوم تاعه في داره. هادو l'héritage، هادو تعبنا عليهم. انا ندعي الله تعالى وجل تفكروا ردوا صوالح الناس، هادو l'héritage، هادو le patrimoine ولا pas patrimoine، هذا ما يقعدش عند واحد، هذا يقعد في مقر البلدية. هذا ال maire اللي راه جاي ولدي ولا ولد اخر غدوه يولي maire يجي للبلديه، هذو شكون داب؟ تاع العنصر. ما يقولوش وهبي، ما نحاولش يقولوا الشيخ وهبي، حاولوا يقولوا l'USO العنصر اللي جابتهم. هذه اللي نحوس عليها انا. قصة مشوقة فعلا. ربما نستغلوا الفرصة لو توجه كلمة خاصة للشباب. كاين بزاف كلام نقوله، كلمة نختموا بها. انا نقول لكل شباب، الاولى الله تعالى خلق القلم، من بعد القلم اخلق اقرا. ماذا بنا يا شبابنا؟ اقروا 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 اقروا. هذا الله تعالى وجل خرجها، قال لك avant اللي خرج les bateaux والوطا وهادو، خرج اقرا. كي تقرا تولي تصنع بابور، كي تقرا تولي تصنع سيارة، كي تقرا تولي تطلع لنازا، كي تقرا دير كذا وكذا وكذا. هذه حبيت نقولها للشباب، وانا ندعي الله تعالى يا شبابنا الله يستركم من المخدرات، الله يستركم من الحبوب، الله يستركم يا رب من الكحول، يا رب يعافي عليهم وحافي عليهم من هذا السلاح الابيض اللي راهم يدابزوا به. ولينا نشوفوا دروك نخافوا نمشوا نخافوا ولادنا ولينا نخافوا منهم. يا رب العالمين انت تحب العفو عفو عليهم يا رب، انت تبغي الدعوة، اللهم تسقم لهم ايامهم وتقريهم وتحفظهم. هادو وليداتنا غادي يكونوا قوده، غادي يكونوا une génération اللي نحتاجوكم، حنا نحتاجوكم. الجزائر والجزائريه مرا فحله، ولدت الجزائر، ولدت المليون ونص شهيد، هادو ما تشوفوهاش. مرا جزائرية مرا فحله، ولدت الابطال، وهي تاني كينا لبست لباس عسكري وجاهدت، لا ننسوها. تفكر باللي امك مجاهدة، parce que كل امراة كل ام في البيت راهي مجاهدة. الراجل راه ما يخدم، هي مجاهدة. وسمحوا لي على كل حال نشكركم ونشكر كل المفرجين اللي تفرجوا هذه القناة الباهيه، ونشكر القناة الباهيه بزاف، ونسلم عليكم ونتحيكم. شكرا سيدي على تلبيتك دعوة حصة جزائري وأفتخر. إلى هنا مشاهدينا نأتي إلى نهاية هذا العدد من حصة جزائري وأفتخر. نضرب لكم موعد الأسبوع المقبل بحول الله مع ضيف آخر. إلى ذلك الحين تهلوا في روحكم وابقوا على خير. ولكن نهدي هذه الهدية لهذا الأخت اللي نشطت ولبت في هذه الدعوة وتفكرتني وعيطت لي، ولكن نشكر بزاف وندعي الله عز وجل يعطيك ما كيما تمني ان شاء الله. امين ان شاء الله. بارك الله فيك. ميرسي. انا جزائر ونفتخر كجزائر. بلادي هي الجزائر وعليها.